ازيكم كلكم متابعين عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. راجعه لكم فيديو جديد وهنعمل التورتايه القمر اللي انتوا شايفينها دي. طبعا التورته دي ترند من زمان، بس عايزه اقول لكم ان الجروب عندي مقلوب عليها على طول كده. تلاقوني بعمل التورت من دي، حتى انا مش بصورها، بصور التورت اللي انا بعملها على طول، لان بتبقى نفس الشكل مع اختلاف بس ايه الالوان. تمام كده. لو انتوا طبعا اول مره تشوفيني واول مره تشوفي القناه بتاعتي، يا ريت تشتركي في القناه كده وتفعلي الجرس على الكل، عشان طبعا كل ما انزل فيديو جديد يوصلك اشعار جديد مني. حاجه عايزه اقول لكم ان لون التورته حلو جدا جدا. شكل اصلا التورته ما شاء الله اللهم بارك، يعني حاجه كده تحفه. تعالوا نشوف عملنا التحفه الفنيه دي ازاي. عملتها ب 300 جرام من الاسبونج وثلاث بيضات يكون حجمهم كبير، معايا معلقه محسن جل والفانيليا وربع كوبايه من الميه. طبعا متستغربوش ان العجان مش نضيف. انا كنت بضرب اسبونج قبل الاسبونج ده. في يعني بصوا ممكن يكون معايا كذا تورتايه في اليوم، فانا مش بحب ان انا ادخل لكم التورت كلها مع بعضها، او مثلا يكون الفيديو طويل. عايزه بقدر الامكان يكون الفيديو يكون بسيط كده، بحيث ان انت تقدري تدخلي الفيديو وتسمعيه كله كده على بعضه وما تمليش. يعني ما تمليش لما تلاقي مدة الفيديو طويلة، طبعا هتملي من الفيديو لما يكون طويل. فانا حبيت ان انا يعني ايه اختصر كده واعمل مثلا تبقى مثلا تورتايه اتنين بالكتير في الفيديو، بحيث ان انتي تقدري تطلعي مستفادة من الفيديو، او تشوفي اي حتى لو حتى بصوا شكل حتى التورتايه. يعني لو انت شايفة حتى شكل التورتايه واخدتيه نفذتيه عندك برضو، حاجة دي حاجة كويسة. و يعني لو خدت معلومة من عندي او شكل او اي حاجة، تدعيلي بس دعوة من قلبك، مش محتاجة منك اكتر من كده، وتحط اللايك بتاعك تمام كده. اول حاجة كده بعد ما الاسبونج اتضرب معايا وانا مشغلة طبعا في الاسبونج بتاعي في العجان، بكون مشغلة الفرن بتاعي على درجة حرارة متوسطة. انا الدرجات عندي ممسوحة طبعا من الغسيل وكده، لان الفرن بتاعي اصلا قديم. فانا بعمله على درجة حرارة متوسطة، يعني بعمل الزرار في النص كده بسيبه كده. اما طبعا لو سبونج بعلي لو السبونج اللي في الساق بعلي الزرار على الاخر. تمام. لو انت عندك طبعا درجات حرارة يبقى 180 درجة. جبت بقى ورق حواوشي، بطنت الحلة بتاعتي كويس جدا، وحطيت السبونج بتاعي ودخلت السبونج بتاعي الفرن. قعد معايا 30 دقيقة وممكن 25 دقيقة، وبيطلع معايا بالجمال اللي انتوا شايفينه. خلاص. هجيب بقى المنشار بتاعي، والمنشار بتاعي ده لو انتي مبتدئة او شغالة من زمان او كده، دوري على المنشار ده. لازم طبعا تجيب المنشار ده يكون موجود معاك، حتى لو انت متمكنة في التقطيع، حتى لو انت متمكنة في التقطيع. خلاص. ليه بقى؟ لان ساعات برضو كل واحد، يعني انا عن نفسي شغاله بقالي 3 سنين اهو، باجي اقطع ممكن اقطع وتيجي معايا مظبوطه ساعات، وساعات بتيجي مثلا معوجه مش عارف ايه. فانا بتلاشى الموضوع ده. يعني البتاع ده مش غالي، المنشار ده مش غالي، ممكن مثلا يجيله 70 80 جنيه، 100 جنيه اقصى حاجه يعني. انا معرفش والله، انا جايباه بقالي 3 سنين، يعني معرفش دلوقتي الاسعار حاليا ده يعني. وانا لما بدأنا عندي حاجه ما بسألش على الاسعار بصراحه. خلاص. فلو انت مبتدئة يا ريت تجيبيه، يعني يبقى موجود عندك. هتلاقيكي بصوا بتقطعوا القطع كده او الطبقات كلها متساوية، ومعاه بقى في ارقام يعني بين السلك كده. هتلاقوا في ارقام بقى بيبدأ من 9 8 كده يعني. جبت بقى بورد اكبر من التورتاية. اهم حاجة يا بنات، معلومة برضو تبقوا عارفينها، ما تيجي تعملي تورتاية صغيرة او كبيرة، لازم يكون البورد بتاعك اكبر من التورتاية. ليه بقى؟ عشان ما تيجي تحطي التورتاية بتاعتك في الكرتونة ما تخبطش في جوانب الكرتونة. انت لو عملت القاعدة على قد التورتاية، طبعا انت هتحطها في كرتونة، فبالتالي اللي هيجي يستلم هيخبط على جوانب التورتاية، فبالتالي هتلزق في التورتاية. فالموضوع على ما يوصل اصلا يعني الموضوع هيبقى شكله مش حلو خالص. تمام. فانا جبت البوردة اكبر، وجلست بقى طبعا التورتاية بتاعتي. وعشان التورتاية مفيش بقى شغل من بره شوكولاتات كلام من ده، فحشيت جيلو من الفراولة بين الطبقات. عايزة اقول لكم ان جيلو الفراولة طعمه حلو قوي قوي من الجيلوهات دي متحدة.
والله العظيم يعني تحفة. وجيلو الكراميل برضو جميل جدا، ده اللي انا حبيته. والمانجا برضو حلو. آه ايه كمان جناش الشوكولاتة، لا ما حبيتوش بصراحة. يعني جناش اسمه ايه، جيلو الشوكولاتة ما حبيتوش بصراحة يعني. ما حبيتوش خالص. لكن اللي حبيته زي ما قلت لكم الفانيليا والكراميل و- والفراولة. خلاص جبت بقى لون فوشيا. انا عملت طبعا طبقة بسيطة خالص من الكريمة البيضة، ان انا يعني اشيل اي فتافيت خالص من الكيك. لان انا لو جلست التورتاية على طول كده بالكريمة الملونة، ممكن يبقى فيه مثلا فتافيت كيك تظهر على الكريمة الملونة، وهيبقى شكلها مش احسن حاجة. خلاص. التورتاية دي بتاخد مني قد ايه كريمة، لاني بسال كتير جدا. بتاخد مني قد ايه كريمة؟ بتاخد مني كوباية كريمة. وبس اما الجو كمان يبرد شوية هتاخد مني كوباية الا ربع كريمة. خلاص. الصيف طبعا بنهدر خامات كتير جدا، وتحس ان مفيش مكسب. خلاص. عشان التورتيه دي ممكن تاخد كوباية ربع في الشتاء، ممكن تاخد كوباية ونص في الصيف قصدي. خلاص كده. جبت بقى الالوانات اجماجيك. الالوانات دي جميلة جدا ومصرح بيها على فكرة ان احنا نعملها على الكريمة وكده. جبت اللون الفوشيا او لون بينك، بس مش هيطلع معاكي نفس الدرجة. عايزة اقول لكم ان الكاميرا ظالمة التورتاية. يعني التورتاية ممكن تكون لونها لون السكرابر اللي في ايدي ده. يعني ايه؟ يعني اغمق سنة عن التصوير. ما بقول لكم التصوير ظالم التورتاية. جبت نقطة فوشيا كده وقلبتها على الكريمة، وابتديت ان انا اجلس التورتاية بتاعتي تجليسة بقى اللي هي الاخيرة. وجبت التب بتاعي. التب بتاعي ده اللي بيعمل الوردة المفتوحة تقريبا. خلاص. وعملت بقى من فوق كده. خدوا بالكم، هي دخلت عندي وقالت لي انا عايزة تورتاية الشكل ده، بس مش عايزة اللون ده. يعني انا كنت عاملاها قبل كده كذا مرة كتير، بس هي عايزة لون معين يعني. قلت لها تمام ماشي. قالت لي بقى اعملي لي قلوب بيضة آه، في التورتاية من جوه وعلى جوانب التورتاية. جبت بقى التب بتاع الكتابة، يبقى فيه فتحة بسيطة صغننة كده. أبدأ بقى. طبعا حطيت شوية كريمة صغيرين، وابتديت ان انا اعمل القلوب بتاعتي زي ما انتم شايفين كده. موضوع سهل جدا، موضوع بسيط. الفيونكات بقى انا بجيب شرايط الستان. بجيبها بقى من محلات لوازم الخياطة والحاجات دي. وفي نفس الوقت برضو انا بلاقيها في المحل بتاع الخامات اللي انا بجيب منها. بس ساعات ما بلاقيش الالوانات اللي انا محتاجاها. خلاص كده تقريبا بقرا ب10 جنيه او ب7 جنيه تقريبا يعني. اولا عندي الوانات كتير، يعني عندي الوانات كتير من الستان ده. لان كنت من فترة كده كنت بعمل هاند ميد توك اطفال وكده، فكان موجود عندي اصلا يعني الالوانات كلها. خلاص. اللي بخلص من عندي بجيبه، بس اكترية بقى اللي بيطلب مني الاسود، الاحمر، الابيض. عملت بقى الفيونكات. لو انتي حابة طبعا تعرفي الفيونكات بتتعمل ازاي، ادخلي على بنترست شوفي الفيونكات بتتعمل ازاي، او على اليوتيوب وشوفي اللفة بتاعة الفيونكة. هي سهلة جدا مفيش فيها حاجة، بس انا اصلا نسيت ان انا اعملها قدامكم يعني. بعد ما عملت طبعا القلوب كده على الجوانب، ابتديت ان انا احط بقى الفيونكات بتاعتي يعني بطريقة سهلة وبطريقة بسيطة زي ما انتم شايفين كده. ما شاء الله اللهم بارك. هتحطي بقى التورتيه بتاعتك في كرتونة 30 في 30. أنا عايزة الكرتونة تكون أكبر من البورد وأكبر من التورتاية، بحيث إن التورتاية توصل سليمة للعميل. يعني جوانب التورتاية ما تجيش عليها تجرح التورتاية. خلاص. ما شاء الله اللهم بارك. بجد حاجة كده تحفة تجليس، وهي أصلا شكلها قمر في نفسها كده. ده كان الفيديو بتاعي النهاردة. يا رب بقى الفيديو كان عاجبك. ولو الفيديو عجبك ياريت تحط اللايك بتاعك الحلو، كومنت جميل منك، وتقولي بتتابعيني منين. اترككم بقى في رعاية الله. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.